وانا قاعد الساعه 7 الصبح بمنتج الفيديو ده، مش متخيلين انا جوعت قد ايه. المكان ده بيعمل اختراعات بالمشويات وانا اول مره اشوفها في حياتي. بيعمل بقى حاجه اسمها البسبوسه والمشمشيه والرول. يا جماعه احنا اللي عملنا اللحمه بقلاوه. بصوا يا جماعه، تعالوا اقول لكم على واحد من اشهر الاماكن اللي بيعمل مشويات بقى في اسكندريه، عند بقى محطه ترام شوت، الشارع بقى جوه قدام شويه. طبعا بقى طلعت مشويات شبه دي محتاجه بقى الزوز مكان بقى هو مش ممكن ما تصدقوش يا جماعه ان دي اول مره ليا نجربه. الناس دي كانت حابه تظهر في الفيديو وانا وعدتهم اني هطلعها. بصوا بقى المكان ده بيعمل مشويات، بس مش المشويات العاديه بقى اللي متعارف عليها. هو بيعمل بقلاوه زي اللي قدامكم دي كده، لحمه في قلبها منديل. بصوا هما بيعملوا شويه اختراعات الصراحه، وكل حاجه بقى من البدايه هما اللي بيعملوها، من اول اختيار نوعيه اللحمه اللي هيشتغلوا بيها اللي بتكون معلوفه كويس ومهتمين قوي بمرعاها، لحد ما تطلب الاوردر بتاعك وبينزل. غير بقى كل الاختراعات دي، فطبعا مش هننسى الريش واللحم الفليتو. وبعد ما تطلب بقى الاوردر بيتوزن قدامك، وممكن تعمل بقى مشكل اكتر من حاجه على اختلاف على حسب الدهون اللي في حته اللحمه من النار نفسها، وعلى حسب درجه تسويتها نفسها. ايه قول لي. بعد بقى اكتر من نص ساعه ويتنج ليست، الحمد لله بقى قعدنا في المكان ما شاء الله زحمه قوي. ريحه المشويات خطيره يا جماعه، مش بقى موجودين من سنه 1978. صح كده. بقى السلطات نزلت، احنا عايزين الاكل يا جماعه، مش عايزين سلطات دلوقتي. بعد السلطه المشويات بقى تنزل. الله شكلها تحفه. ولحمه مفرومه كفته من جواها. دي البسبوسه اهي، لحمه ومنديل وكفته. ودي الريشه المخليه، دي مش مشيه، دي كباب. ده الكباب بتلو. دي كلاوي كمان يا جماعه. الحلفاوي تعب معانا قوي بجد. انسوا اي مشويات اكلتوها، هنا مشويات بجد يعني مختلفه نهائي. بص ده اختراع كده هم عاملينه مسمينه المشمشيه، بيبقى لحمه مفرومه بالفستق واخده بقى منديل. بص سخن قوي. بسم الله. بقول لك ايه، تحفه. اللحمه مع المنديل تنزل دهون كده كله في بعض، خطيره. فيها كمان فستق من جوه، جامده. تعالى كده. يا نهار ابيض، دي بقى البقلاوه شكلها ابن لذينه. بص بقى، دي بتبقى قطعيه لحمه مفرومه رول كده بقى، بيبقى جواها بقى لحمه مفرومه. تحفه. اللحمه نزلت كل الدهون بتاعتها والعصاره بتاعتها كلها جوه اللحمه المفرومه اللي جوه. كلمه جوسي عليها شويه كوليسترول في حته ثانيه. بص ده بقى الرول، بص شكله عامل ازاي. اللحمه بتبقى منزله الدهن بتاعها كده والعصاره بتاعتها كلها. بص الرول ده هو البقلاوه، بس مفيش من جواه لحمه مفرومه. من احلى تجربه المشويات حرفيا. تحفه. الدهون رهيبه. بص الطلب، بص الطلب بيبقى عامل ازاي. بص تمسك دي كده، طعمها تحفه بجد. المنديل خفيف قوي، الناس ما بتحبش المنديل التقيل ده، هيعجبكم قوي. تعالى ندخل على الكباب. بص دي تتمسك كده، تنزل كده حته هنا. عايز اجربه لوحده من غير طحينه. بص بقى تمسك المشمشيه كده. قلبي ما يستحملش، ابو بالزياد قلبه ما يستحملش. اهو بص اصلا فيها فستق من جوه، والمنديل بتاعها كمان خفيف. بص بقى تعالى ندخل على البسبوسه. اوه دي احلى بسبوسه انت ممكن تاكلها في حياتك. زي معدوده وقني. تحفه البسبوسه دي. بص بقى ندخل على ريش الضاني المخليه، شكلها عامل ازاي. اساسي معاك طحينه. بص الصباع بينزل العصاره بتاعته. بص احنا هنعمل حاجه، عايزين العيش من تحت. العيش اللي تحت ده بيبقى اطرى. تعمل لقمه عيش كده، ترمي كده، تقفل بقى اللقمه على كده، تغرق كفته في الطحينه. خطير. تعالى على اللحمه اهو. شايف الدهن اللي على الوش دي مع بقى اللحمه كده، طعم الدنيا واضح فيها قوي. الصراحه التتبيله بتاعتها حلوه قوي. بص بقى امسك كده صباع صدق بالشكل ده. اذنك بس كده. الصراحه السجق عادي. الريش بيت كلوه دي تحفه، مش قادر. انت هندخل على الكلاوي. عايز اوريك كميه الدهون اللي نازله مع اللحمه. كلاوي ضاني. طبعا بقى بعد الاكله دي كلها لازم في 7 كده، واحده في 7 كولا جت في وقتها. انا مستمتع. وبس كده يا جماعه، دي كانت تجربتنا بقى بمشويات مش وبس كده يا جماعه. كان معاكم جو ناصر. سلام.